كش عن بالك بالماضي عيط لك. سليماني من الاخر الا جبتني باش نلعب ماتش غير ما يشقاش، انا حبست بالون. حابس بالقايد، حبسنا كاع بالون. شوف سليماني واش يقولنا. ما تخافش القايد، على دنا اللي وليد شيخ على دنا. Justement l'équipe، على بالي بك راكم كاع بعد على ال ballon، surtout نتوما، mais ال ballon مازال يسحقكم. صح، هما جبتهم على جال البالون، وانا علاش جبتني؟ Ah bah justement باش تهضري عليهم. وانا علاش جبتني؟ هذاك المقص خليه يسحقوا لحاجة واحدة اخرى. سليماني اسمح لي، انا وبيتشيتشي علاش جينا؟ ما فهمتش. لا تشكر راسك، انا عيط لك ليك عيط لي ليا، خليه يهضر لنا التعرس. راح تفضل سليماني تفضل. بلال وبيتشيتشي انتوما l'ambiance. يزالة شد تجي تخدم عندي وترى عشان نزيد تهضر. اي c'est bon l'équipe، روحوا وجدوا روحتكم ونتلاقاو من بعد.